إنني بخير. التراب والرطوبة والبرد لا تعني شيء. الدفان الذي أدهشني متمرس على الدفن وكأنه يلعب الورق كما الأمريكيين. حاولت النهوض كثيرا لكني لم أستطع. ليس الموت من منعني بل الشظايا الثقيلة. الموت شيء رهيب، فأنت تشعر بأناقتك وتصفيف شعرك رغم أنك ميت. روحي لا تزال تتنفس، شعري ما زال أسود اللون ويلمع حتى في قبري. عندما دخلت إلى المعركة الأولى كنت خائفا من الموت، لكن دعاء أمي العزيزة ساري المفعول. أما في المعركة الثانية بدأ الموت بالانسحاب. الكثير من الأموات يجعلون الموت أمرا سهلا كإشعال سيجارة. لم أتصور الموت بهذه السهولة والجمال. سرير أبيض وكبير وأوراق بيضاء وقلم. أنا حزين فقط لأني لا أستطيع بعد اليوم أن أضغط لكم إعجابي على تعليقاتكم، وحزين أكثر لأن أمي لن تنام هذه الليلة. ربما ستبرد كثيرا إذا سمعت من بعض الميتين أن البرد هذا العام جاء سريعا وقارصا بعض الشيء. أمي، أمي، أعرف أن كلمة بطل لن تجفف دمعة أزلية باقية على خدك، لكن صدقيني أنا الآن هادئ كحمامة، وملك الموت كان مهذبا بطريقة رائعة معي. ربما كان شاعرا، كان مبتسما، ملابسه حديثة ونظيفة. قال لي: هل نذهب؟ فوافقت. سرت معه إلى حيث سأرتاح كثيرا. حبيبتي، النسيان أكثر وجعا من أي شيء. إذا ما شعرت أنك بحاجة إلي رددي قصائدي حتى وإن كانت بصوت منخفض. تذكري أنك إلى الآن في ذاكرتي. أصدقائي جميعا تحدثوا عني من وقت لآخر. أرجوكم إذا ما رأيتم فتاة جميلة قولوا لها لو كان عليا هنا اليوم لابتسم، أو لربما لكتب ومضة جميلة عنك. إذا ما شربتم الشاي الذي أحبه فاطلبوا واحدا آخرا لي وضعوه على الطاولة. لا تنسوا أن قطاعات المدينة تعرفني، فلا داعي أن تخبروها بأنني مت. كم تمنيت أن يكون فوق قبري قلم وورق.